نور السعيدي، وانت تحكي على ناس وانت تلعب بالسيجار ويبوخوا في بلاصة مسكره وكل شيء. نحكيو شوية مع جماعة الفاب. اوه تعبوني انا الحقيقة متاع ربي، معناها والله تعبوني والله. معناها تكون رايث ولا، واللي يغيظني اكثر تاع كي تدخل بلاصة espace non fumeur، اما جماعة الفاب ميسالش. صحيت. ساعة انا جرد جماعة الفاب ولات ريحتي vanille. اي. راني ولات ريحتي vanille، راهو مش معقول. وكل متعة كي يتلموا مع بعضهم les vapios. كي يتلموا les vapios ديما يحكيو كان على الفاب. voilà. موضوع مني خذيتها. والبارفان هذه ودرجة البارفان هذه والجو هذا. ولا ما عادش يشق بحذاك عبد ولا يشق بحذاك ترينو قديم، عرفتوا ذاك يبدا وراه بخار خارج. ياسر يبدا قاعد بحذاك الدنيا الكل يعجعجها. تحس روحك في مطهرة. وش يشيخ كيف يعمر فابو مش normal، ويخرج ويخرج الدبوزه الصغيرة هذيك ويحلها. اي. فما des tournois قال لك جملة، اي يعملوا tournoi ويشوفوا شكون يخرج اكثر بخار. اللي يربح الوريه تسكت. هكا توا هكا تسمع.